وصحبه ومن والاه. قوله عز وجل: مثل الجنة التي وعد المتقون، أي صفة الجنة. قوله تعالى: ولله المثل الأعلى، أي الصفة العليا، تجري من تحتها الأنهار، أي صفة الجنة التي وعد المتقون أن الأنهار تجري من تحتها. وقيل مثل صلة مجازها الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار، وكلها دائم، أي لا ينقطع ثمرها ونعيمها. وظلها، أي ظلها ظليل لا يزول، وهو رد على الجهمية حيث قالوا إن نعيم الجنة يفنى. تلك عقبى، أي عاقبة الذين اتقوا، يعني الجنة، وعقبى الكافرين النار. قوله عز وجل: والذين آتيناهم الكتاب، يعني القرآن، وهم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، يفرحون بما أنزل إليك من القرآن. ومن الأحزاب، يعني الكفار الذين تحزبوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم اليهود والنصارى، من ينكر بعضه. هذا قول مجاهد وقتادة. قال الآخرون: كان ذكر الرحمن قليلا في القرآن في الابتداء، فلما أسلم عبد الله بن سلام وأصحابه ساءهم قلة ذكره في القرآن مع كثرة ذكره في التوراة، فلما كرر الله ذكره في القرآن فرحوا به، فأنزل الله سبحانه وتعالى: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه، يعني مشركي مكة حين كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتاب الصلح: بسم الله الرحمن الرحيم، قالوا ما يعرف الرحمن إلا رحمن اليمامة، يعنون مسيلمة الكذاب. فأنزل الله عز وجل: وهم بذكر الرحمن هم كافرون، وهم يكفرون بالرحمن. وإنما قال بعضه لأنهم كانوا لا ينكرون ذكر الله وينكرون ذكر الرحمن. قل يا محمد: إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب، أي مرجعي. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، يقول: كما أنزلنا إليك الكتاب يا محمد، فأنكره الأحزاب، كذلك أنزلنا الحكم والدين عربيا، نسب إلى العرب لأنه نزل بلغتهم فكذب به الأحزاب. وقيل نظم الآية: كما أنزلت الكتب على الرسل بلغاتهم، فكذلك أنزلنا عليك الكتاب حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم في الملة. وقيل في القبلة: بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق، يعني من ناصر ولا حافظ. قوله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، روي أن اليهود وقيل إن المشركين قالوا إن هذا الرجل ليست له همة إلا في النساء، فأنزل الله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما جعلناهم ملائكة لا يأكلون ولا يشربون ولا ينكحون، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. هذا جواب عبد الله بن أبي أمية. ثم قال: لكل أجل كتاب، يقول لكل أمر قضاه الله كتاب قد كتبه فيه ووقت يقع فيه. وقيل لكل أجل أجله الله كتاب أثبت فيه. وقيل فيه تقديم وتأخير، تقديره أي لكل كتاب أجل ومدة، أي الكتب المنزلة لكل واحد منها وقت ينزل فيه. يمحو الله ما يشاء ويثبت. قرأ ابن كثير وأبو عمرو وعاصم ويعقوب ويثبت بالتخفيف، وقرأ الآخرون بالتشديد، واختلفوا في معنى الآية. فقال سعيد بن جبير وقتادة: يمحو الله ما يشاء من الشرائع والفرائض فينسخه ويبدله، ويثبت ما يشاء منها فلا ينسخه. وقال ابن عباس: يمحو الله ما يشاء ويثبت إلا الرزق والأجل والسعادة والشقاوة. وروينا عن حذيفة بن أسيد عن النبي صلى الله عليه وسلم: يدخل الملك على النطفة بعدما تستقر في الرحم ب40 أو 45 ليلة، فيقول: يا ربي أشقي أم سعيد؟ فيكتبان، فيقول: أي ربي أذكر أم أنثى؟ فيكتبان، ويكتب عمله وأثره وأجله ورزقه، ثم تطوى الصحف فلا يزاد فيها ولا ينقص. وعن عمر وابن مسعود رضي الله عنهما أنهما قالا: يمحو السعادة والشقاوة أيضا، ويمحو الرزق والأجل ويثبت ما يشاء. وروي عن عمر رضي الله عنه أنه كان يطوف بالبيت وهو يبكي ويقول: اللهم إن كنت كتبتني في أهل السعادة فأثبتني فيها، وإن كنت كتبت علي الشقاوة فامحني وأثبتني في أهل السعادة والمغفرة، فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. ومثله عن ابن مسعود.
ومثله عن ابن مسعود. وفي بعض الآثار أن الرجل يكون قد بقي من عمره 30 سنة فيقطع رحمه فترد إلى 3 أيام، والرجل يكون قد بقي من عمره 3 أيام فيصل رحمه فيمد إلى 30 سنة. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أبو منصور السمعاني حدثنا أبو جعفر الرياني حدثنا حميد بن زنجوي حدثنا عبد الله بن صالح حدثني الليث بن سعد حدثني زيادة بن محمد الأنصاري عن محمد بن كعب القرظي عن فضالة بن عبيد عن أبي الدرداء رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل الله عز وجل في آخر 3 ساعات يبقين من الليل فينظر في الساعة الأولى منهن في أم الكتاب الذي لا ينظر فيه أحد غيره فيمحو ما يشاء ويثبت. وقيل معنى الآية: إن الحفظة يكتبون جميع أعمال بني آدم وأقوالهم فيمحو الله من ديوان الحفظة ما ليس فيه ثواب ولا عقاب، مثل قوله: أكلت شربت دخلت خرجت، ونحوها من كلام هو صادق فيه ويثبت ما فيه ثواب وعقاب. هذا قول الضحاك والكلبي. وقال الكلبي: يكتب القول كله حتى إذا كان يوم الخميس طرح منه كل شيء ليس فيه ثواب ولا عقاب. وقال عطية عن ابن عباس: هو الرجل يعمل بطاعة الله عز وجل ثم يعود بمعصية الله فيموت على ضلالة فهو الذي يمحو، والذي يثبت الرجل يعمل بطاعة الله فيموت وهو في طاعة الله عز وجل فهو الذي يثبت. وقال الحسن: يمحو الله ما يشاء، أي من جاء أجله يذهب به ويثبت من لم يجئ أجله إلى أجله. وعن سعيد بن جبير قال: يمحو الله ما يشاء من ذنوب عباده فيغفرها ويثبت ما يشاء فلا يغفرها. وقال عكرمة: يمحو الله ما يشاء من الذنوب بالتوبة ويثبت بدل الذنوب حسنات، كما قال الله تعالى: فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. وقال السدي: يمحو الله ما يشاء يعني القمر ويثبت يعني الشمس، بيانه قوله تعالى: فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وقال الربيع: هذا في أرواح يقبضها الله تعالى عند النوم، فمن أراد موته محاه فأمسكه، ومن أراد بقاءه أثبته ورده إلى صاحبه. بيانه قوله عز وجل: الله يتوفى الأنفس حين موتها، الآية. وعنده أم الكتاب أي أصل الكتاب، وهو اللوح المحفوظ الذي لا يبدل ولا يغير. وقال عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما: هما كتابان، كتاب سوى أم الكتاب يمحو منه ما يشاء ويثبت، وأم الكتاب الذي لا يغير منه شيء. وعن عطاء عن ابن عباس قال: إن لله تعالى لوحا محفوظا مسيرة 500 سنة من درة بيضاء لها دفتان من ياقوت لله. لا يغير، لأنه يمحو مبني للمعلوم فكذلك يغير. مش يا شيخ ما حط بعدها أي لا خطأ منه، لا ولا يغير منه. وعن عطاء عن ابن عباس قال: إن لله تعالى لوحا محفوظا مسيرة 500 عام من درة بيضاء لها دفتان من ياقوت لله فيه كل يوم 360 لحظة يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. وسأل ابن عباس كعبا عن أم الكتاب فقال: علم الله ما هو خالق وما خلقه عاملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. يذكر الله عز وجل الجنة ونعيمها، وقد أفاض الله جل وعلا في ذكرها في كتابه تشويقا لها وتحفيزا للمؤمنين للسعي إليها. وهذه الجنة هي رحمته جل وعلا يرحم بها عباده ويكرمهم، ولا يدخلها أحد إلا برحمته جل وعلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة أحد بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. فهي رحمة الله عز وجل
التي يرحم الله عز وجل بها من كتب له دخولها وأكرمه بها، نسأل الله من فضله. هذه الجنة ذكر الله عز وجل مثلها فقال: مثل الجنة التي وعد المتقون، يعني وصفها، وهي وعد الله عز وجل للمتقين، كما قال جل وعلا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. فنسأل الله أن يرزقنا تقواه وأن يجعلنا من أهل الجنة. يقول: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار، هكذا وصفها، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، فأكلها لا ينقطع، دائم، وظلها كذلك لا ينقطع، وظل ممدود. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. فهي عاقبة المؤمنين وعاقبة المتقين، وأما الكافرون فعقباهم النار، نسأل الله العافية. وهذه الجنة التي ذكرها الله عز وجل وجعل في كتابه وبينها هي كما قال ابن عباس رضي الله عنهما في الصحيح فيما صح عنه: ليس في الجنة مما في الدنيا إلا الأسماء. فلما يذكر الله عز وجل ما في الجنة من النعيم فإنما يشترك مع الدنيا فقط في الاسم، أما في الحقيقة فليس كذلك أبدا. وذلك لأن الله جعل الجنة نعيما لعباده المتقين، وجعل فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: يقول الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فليس في الجنة شيء عين رأته، وليس في الجنة شيء أذن سمعته، وليس في الجنة شيء خطر على قلب بشر. فإذا هذه الجنة شأنها عظيم ونعيمها مقيم، وأمرها الله عز وجل جعله لا يعرف، بل هي جزاء الله عز وجل. وما ظنك بجزاء الله ودار كرامة الله عز وجل؟ فنسأل الله الكريم من فضله. وقد بين الله عز وجل في آيات كثيرات من كتابه في شأن الجنة ونعيمها، في آيات كثيرة، مثل هذه الآية، ومثل قول الله عز وجل مثلها: مثل الجنة التي وعد المتقون في سورة محمد صلى الله عليه وسلم: فيها أنهار من ماء. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات. فنسأل الله الكريم بفضله. فهذه الجنة الله عز وجل جعلها دارا لكرامته، وجعل ما فيها من النعيم عظيم جدا حتى لا لم يدركه البصر ولم يدركه السمع ولم يدركه خطرات القلب. فهذه الجنة أعدها الله عز وجل لعباده المتقين في آيات كثيرة، فنسأل الله أن يجعلنا منهم ويجعلنا من المتقين. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وهنا يقول: ومثل الجنة التي وعد المتقون، في هذه الآية وفي سورة محمد صلى الله عليه وسلم: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. وتأمل أن فيها أنهار، ما هي الأمر عظيم جدا. أنهارا من ماء غير آسن، وأنهارا من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى. فسبحان من جعل هذه الجنة كرامة لأوليائه وعباده الصالحين، وجعلها عقبى الذين اتقوا، وجعلها أيضا مكانا وكرامة لعباده
أبد الآباد، لا ينقطع نعيمها، لا ينقطع نعيمها ولا يزول أبدا. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. ثم قال جل وعلا: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه. يذكر الله عز وجل في كتابه كثيرا الذين آتاهم الكتاب من قبلنا وهم على أقسام، فمنهم الذي آمن بالله عز وجل وآمن برسوله الذي أرسله الله إليه ومات على ذلك قبل أن يبعث نبينا صلى الله عليه وسلم، فهؤلاء مؤمنون لهم ما للمؤمنين من الجزاء والفضل والإحسان. ومنهم من لم يؤمن بنبيه ولم يستجب له، فهذا جزاؤه عند الله عز وجل وعذابه عند الله عز وجل. فالله عز وجل أرسل إليهم الرسل وأنزل عليهم الكتب لكنهم لم يستجيبوا. وقسم ثالث وهم الذين جاءوا وأدركوا من أهل الكتاب وأدركوا النبي صلى الله عليه وسلم، كانوا على الدين الذي جاء بهم رسوله، ثم إنهم أدركوا النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أدركوا النبي صلى الله عليه وسلم كان منهم فريقان: فريق عاند واستكبر ولم يستجب وهم الأكثر، سبحان الله، الأكثر من هؤلاء أهل الكتاب هم الذين عاندوا ولم يستجيبوا. وطائفة منهم قليلة آمنت بما أنزل الله عز وجل وآمنت بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، فأثنى الله عليهم في آيات كثيرة، ومنها هذه الآية: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك. فالله عز وجل يثني عليهم بأنهم يفرحون بما أنزل الله إليك، أنه موافق لما جاء في كتبهم التي أبشرت بنبينا صلى الله عليه وسلم. فلما جاء الأمر كما بشروا به فرحوا فآمنوا واستجابوا لله عز وجل، كما قال الله عز وجل: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. هؤلاء الطائفة المؤمنة، وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. من هم الذين يؤتون أجرهم مرتين؟ هم أهل الكتاب الذين آمنوا بنبيهم ثم آمنوا بنبينا صلى الله عليه وسلم. ولذلك صح في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: 3 يؤتيهم الله عز وجل أجرهم مرتين. 3. فذكر منهم الذي آمن برسوله بنبيه ثم آمن بي، وعبد أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كانت عنده جارية فأدبها فأحسن تأديبها ثم اعتقها فتزوجها. هؤلاء 3 يؤتيهم الله عز وجل أجرهم مرتين. وذكر الله عز وجل أيضا في سياق الثناء على الذين آمنوا من أهل الكتاب في آخر سورة الإسراء قوله جل وعلا: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان يبكون ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. يعني كما وعدنا ربنا جل وعلا أنه سيخرج رسول من بعد موسى ومن بعد عيسى عليهما السلام، وهو رسول خاتم فنؤمن به ونستجيب، فهذا وعد الله عز وجل. فقالوا إن كان وعد ربنا لمفعولا،
مستجيبين ومذعنين عليهم رضوان الله عز وجل. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. منهم عليهم رضوان الله عبد الله بن سلام رضي الله عنه، فإنه يهودي أسلم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من خبره أنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسلم. ويقول عليه رضوان الله: لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ذهبت لأستمع إليه فسمعته يقول: أيها الناس، أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام. فعلمت أنه ليس بكذاب، يعني أنه صادق من عند الله عز وجل. يقول رضي الله عنه: لما أسلم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، يعني يبهتون ويكذبون، وإني آمنت بك وأسلم، فادعهم واسألهم عني. فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما تقولون؟ وعبد الله لم يروا عبد الله بن سلام، يعني كأنه وضعه في مكان لا يرونه. فقال: ما تقولون في عبد الله بن سلام؟ فقالوا: هو حبرنا وابن حبرنا وخيرنا وابن خيرنا. فقال: رأيتم لو أسلم؟ قالوا: نعيده بالله أن يسلم، عناد واستكبار. فخرج عليهم رضي الله عنه وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقالوا: بل هو شرنا وابن شرنا، هكذا كما وصفهم، يعرفهم عبد الله بن سلام رضي الله عنه أنهم أهل بهت. فهؤلاء الطائفة من المؤمنين من أهل الكتاب قليل الذين أثنى الله عليهم في مثل هذه الآية: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك. ومن الأحزاب من ينكرون بعض القرآن وينكرون بعض صفات الرحمن كالرحمن الذي أنكروها، وقالوا: وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. وقال الله عز وجل في آية أخرى في الثناء على أهل الكتاب الذين آمنوا وهم الطائفة القليلة: وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون به ثمنا قليلا. فهذه من الآيات التي ذكرها الله عز وجل في شأن أهل الكتاب المؤمنين. ثم قال الله عز وجل: وكذلك أنزلنا ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. هكذا أمر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم، وأمر أنبياءه جميعا، وأمر خلقه أجمعين بتوحيد الله عز وجل، أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. وتوعد الله حتى الأنبياء الكرام المصطفين الأخيار أنهم إن أشركوا لا يحبطن عملهم، ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت لا يحبطن عملك. فيقول الله عز وجل: قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. إلى الله يدعو، فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام يدعون إلى ربهم، يهدون الناس إلى الله وإلى الطريق الذي ينجيهم ويسلك بهم الطريق المستقيم إلى الجنة. إنما أدعو إلى الله، إليه أدعو وإليه مآب، يعني مرجعي ومآلي إلى الله عز وجل. وكذلك ثم قال جل وعلا: وكذلك أنزلناه حكما عربيا. الله عز وجل اقتضت حكمته البالغة أن يختم الرسالات برسالة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان أهل الكتاب من اليهود والنصارى ينتظرون أن يبعث فيهم النبي الموعود الذي سيخرج في آخر الزمان ويختم الله به الرسالات، أن يخرج منهم، إذ أن كل الأنبياء من بني إسرائيل من بعد إبراهيم عليه السلام. فإن إبراهيم عليه السلام لم يجئ نبي بعده إلا من ذريته، وقد ولد له ولدان: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. فإسماعيل وإسحاق هما ابن إبراهيم عليه السلام، فإسحاق خرج منه
كل أنبياء بني إسرائيل، كل أنبياء بني إسرائيل من إسحاق. وأما إسماعيل عليه السلام فخرج منه نبينا صلى الله عليه وسلم فقط، وهو الحكم العربي الذي حكم الله به، وكتب أن يكون النبي الخاتم نبيا عربيا، مع أن النبوءات والرسالات كانت كلها في بني إسرائيل قبل ذلك، لكن الله عز وجل أراد أن يكون النبي الخاتم نبيا عربيا، وكذلك أنزلناه حكما عربيا. ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. فالله عز وجل حذر نبيه أن يميل إليهم أو يتبع أهواءهم، فيقول لئن اتبعت أهواءهم وما يريدون فمن بعد ما جاءك من العلم والهدى من الله عز وجل ما لك من الله من ولي ولا واق. فالله عز وجل يحذر نبيه أن يتبع أهواءهم أو يميل إليهم. وما النبي صلى الله عليه وسلم بمائل، بل هو قائم بأمر الله عز وجل، ولكن هذا تحذير من الله عز وجل له ولغيره. فالله عز وجل حذر نبينا في آيات كثيرة من هذا: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. فالله عز وجل يبين أن الحكم حكمه جل وعلا، وأن الرسالة منه جل وعلا، فليس لأحد أن يقترح أو يكون له هوى يسير عليه الأنبياء، بل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يتبعون أمر ربهم عز وجل، والله أعلم حيث يجعل رسالته. ثم قال جل وعلا: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يبين الله عز وجل لنبيه أنه قد سبقه الرسل الكرام الكثير الذين قد قصهم الله عز وجل على نبيه وعلينا في كتابه، ورسل لم يقصصهم الله عز وجل. وهؤلاء الرسل الكرام كلهم قد حكم الله أن يكونوا من القوم من القوم أنفسهم. وإلى عاد أخاهم هودا، وإلى ثمود أخاهم صالحا. أخاهم يعني منهم وفيهم. فكذلك الأنبياء عليهم الصلاة، كذلك نبينا صلى الله عليه وسلم أخرجه الله عز وجل وبعثه الله منهم، من قريش، ومن أوسطهم نسبا، يعرفونه ويعرفون فضله ويعرفون صدقه وأمانته عليه الصلاة والسلام، وأنه لم يكن ملكا بل هو بشر رسول صلى الله عليه وسلم، وأن هذه سنته في الرسل، سنة الله عز وجل في الرسل أن يرسلهم من أقوامهم وأنهم بشر، وأنهم يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق، وأن لهم الأزواج ولهم الذرية. هكذا حكم الله عز وجل، يتزوجون النساء وينكحون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أما أنا فأتزوج النساء أصوم وأفطر وأقوم وأنام، فمن رغب عن سنتي فليس مني. فهي سنته وسنة النبيين المرسلين من قبله. فكذلك الله عز وجل يقول: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. فأنت لست ببدع من الرسل، بل أنت مثلهم. كتب الله أن تكون من قومك ومن أوسطهم نسبا، وكذلك أن يكون لك الزوجات والذرية، وأن هذا من كمالات الرسل وليس من النقص فيهم. فإن الله عز وجل يجعل الرسل عليهم الصلاة والسلام فيهم أمثال الناس في الزواج والنكاح والعيش
مع الناس والذهاب إليهم في أسواقهم، وأنهم يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. هكذا الله عز وجل اقتضت حكمته في الرسل. وكذلك ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. ليست الآيات يقترحها الناس على الرسل فيأتون بها، وليست الآيات من عند الرسل، بل الآيات من الله عز وجل، هو الذي يحكم بها ويأتي بها جل وعلا. لكل أجل كتاب. ونقف على هذه الآية: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد. نعم، وندخلهم ظلا ظليلا. الله أعلم ما يكون الظل هذا، الله أعلم ماذا يكون الظل، ولكنه ظل ظليل. والذي في الجنة هو كما ذكر الله عز وجل: فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. هذا يكفي في وصف الجنة. ولكن هذا الظل كيف يكون الله أعلم، لكنه ظل.